السلام عليكم. الفيديو اللي داز كنا كتبنا هذا الكود، هذا كود اللي هو HTML، واستعملنا فيه la plupart ديال les balises ولا ديال les tags HTML اللي نقدروا نستعملو. استعملنا ال header و les sections، les footers، les articles و بزاف ديال الحوايج اللي استعملنا. باش تشوفوا الفيديو و تابليكيو هادشي، ما عليكم الا ترجعوا لل playlist، اول فيديو في هاد ال playlist هادي اللي كندوي فيه كيفاش نكريو هاد la page HTML. Donc هاد الفيديو هذا ان شاء الله غادي نحاولوا كيفاش نديرو هاد la page هادي تكون بواحد style اللي هو زوين وتكون responsive. Donc اول حاجه غادي تجيو تكليكيو هنا. بالنسبه اللي ما عندوش auto save اكتيفيا، غيحاول يجي ويأكتيفيها من هنايا. بالنسبه للناس اللي ما عندهمش l'enregistrement activé، غادي يجي ال view ولا presque ال file وغيلقى auto save وغادي يديرها. غادي نستعمل انا واحد ال tools هنايا باش يكون عندي داك اش كيتسمى l'enregistrement en temps réel. Donc غادي نستعمل واحد ال tools اللي غتعاونني باش ما نبقاش ندير ديما refresh. غادي تجيو لهنا وغادي تكتبوا server، live server، live server هي هذه. غادي الناس اللي ما انستاليناش يحاولوا انستاليوها باش ماشي كل مره تمشي لل browser ديالك، ماشي كل مره تمشي لل browser هنا ودير refresh، غادي يبقى يطلع لك refresh automatiquement. Donc شنو غندير دابا؟ غادي نحاول نجي نكريي ال fichier style.css ديالي .css، وغادي نجي ل HTML وغادي نعيط ليه. باش غنعيط ليه link، ها هو كيعطيني link rel égal stylesheet، وهنا السميه ديالو، نعطيهم السميه ديال ال fichier style.css. Donc هنا غادي نجي وغادي نكتب ال code CSS ديالي. Donc اول حاجه نحاول ندير هي انني نسيبريمي les marges و ال padding ديال اللي كيكونوا par automatique. كيفاش؟ غتقول لي هنا كاين les marges automatiques، كيفاش غندير نسيبريمو؟ غنجيو لهنا ونديرو étoile وغادي ندير margin 2.0، margin كتب margin 2.0. يعني كما كتشوف la page ديالي كتشونج هنا. ثاني حاجه padding 0 من الداخل ومن برا. Donc box size، box sizing غادي نديرو حتى هي border box. هادي كتدخل لك ال padding وال border في la taille totale ديال les calculs ديالك وداك الشيء اللي غادي تعطيك. Donc هنا غنجيو وغادي نديفينيو des variables اللي غادي نستعملوهم في la racine ديال ال document HTML ديالنا. Donc اول حاجه première غادي نجي نديفينيو هنا variable primary، غادي نديرو primary وغادي نديرو ال couleur ديالنا، نختارو شي couleur مثلا 3 4 8 9 8 dp par exemple. هو عطانا هنا ال couleur ديالنا. ثاني حاجه نديفينيو dark، نعطيوه 1 e 2 e 2 f، d'accord. Dark نديرو light، نديرو f 4 f f 4 f 6 f b. شنو نديرو اخر؟ مثلا نزيدو text مثلا نعطيوه هو 3 3 3، هاد ال couleur هذا. Donc هنا نزيدو نستعملو radius par défaut يكون 12 pixels، OK. Donc هادو هما les variables اللي غادي تقدر تستعمل الا عيطتي لهاد السميه ديالهم. الا بغيتي تستعمل هاد les couleurs هادو بلا ما تبقى كل مره تكتب هاد les couleurs هذا انت ما حافظهمش ولا شي حاجه، غادي ديفينيهم في هاد ال root هذا. هاد ال root هو la racine ديال ال fichier ولا ديال ال document HTML ديالك. Donc هادي السميه ديال ال variable وهادي la valeur ديالو. دابا غندوزو لل body. Donc ال body غادي نحاولوا نعطيوه حتى هو font family ديالو، le type ديال الكتابه، نحاولوا نعطيوه مثلا هادي، OK. Police غتابليكا global على هادشي كامل كما شفتوا. الا شونجينا مثلا، جينا هنا درنا مثلا حيدنا هادي، ها هو تبدلت الاشكال ديال الكتابه. الا رديناها هي كتشونج، كتابليكا على كاع ال texte ديال la page ديالك الا ما شونجيتيهاش من بعد. Donc ندير background، الخلفيه ديالنا غادي تكون فار وكنعيطو ال light، نعيط ال light، voilà هي راه تشونجات الخلفيه ديالي. Donc couleur. Couleur هنا نعيطو var text، var text pour ال texte، من اجل ال texte ديال la page ديالي غادي تابليكا عليها ال couleur هذا. شنو نقدروا نديرو هنايا؟ مثلا نقدروا نديرو la hauteur ديال lisibilité ديالنا، مثلا line height، voilà، ابليكيو عليه مثلا 1.6، 1.6، OK. دابا صافي بركه، خليو هذا هو ال par défaut اللي يكون على هذا الشكل. غادي نزيدو مثلا pour les images حتى هما غادي نعطيهم ال maximum يكون 100، maximum 10%، 100%. Pour display نديرو display نديرو block، OK. شنو اخر؟ مثلا نزيد display block. بعد هاد display block شنو كدير؟ كتسيبريمي لك les espaces blancs sous les images inline، كتسيبريمي لك les espaces اللي هما blancs تحت les images. Donc من بعد نخليو les images، ندوزو لل header. ال header اللي هو غادي يكون header، عفوا، header h1. شنو نعطيوه؟ Font size، header h1 font size clamp clamp clamp. شنو نديرو لها؟ مثلا بعد قبل ما نديرو ال header او نديفينو tag h1، ال header هادو غادي نديفينو ال header براسو. ال header حتى هو قبل ما ندوزو نديرو بعدا هو نديرو ليه background. هذا ال background ديالو شحال؟ ال background ديالو شنو نديرو فيها؟ ال background مثلا نديرو linear gradient ونعطيوه مثلا هنا، نعطيوه مثلا 135 dg، نعطيوه مثلا شنو نعطيوه؟ 3 3 9 8 dp، OK، c'est bon. نعطيوه مثلا شي couleur اخر، مثلا 6 dd 5 fe par exemple. هذا هو ال header ديالنا. Donc عطينا هذا اللون هذا. Donc ثاني حاجه نقدروا نقولوا ليه ال couleur ديال ال texte يكون white، ال couleur ديال ال texte يكون بالابيض. بالنسبه لل padding، padding نعطيوها 3 rem 1.5، c'est bon. نتوما كتشوفوا هنايا كما كتلاحظوا الشكل ديالي كيفاش ولا. Donc text align نديروه centre، c'est bon. دابا غادي نجيو وندوزو directement، كتبنا هنايا clamp، نعطيوها حتى هي les dimensions ديالها vm presque هنايا vw presque rem، c'est bon. دابا ندوزو les paragraphes اللي وسط ال header. دابا حنا فين كنخدمو؟ حنا كنخدمو في ال header ديالنا هنايا، راه كنديفينيو ال header وعطينا ال h1 ديالنا وال p، وغندوزو حنا ال nav وغندوزو نقادو هادشي الاخر اللي مازال لينا. Donc هنايا header p، شنو header p؟ Margin top من الفوق، يعني margin من الفوق غادي نعطيوه clamp 2 rem virgule 5، ولا نعطيوه margin top مثلا نعطيوه مثلا غير 0.5، 0.5، voilà. شنو اخر؟ نشوفو ال opacité. Opacité شنو نعطيوها؟ 0.9. هاد ال opacité هي la transparence، الشفافيه، الشفاف ولا لا ديال هذا. Donc nav margin top نعطيوها حتى هي margin top نعطيوها 3 ولا 2، غير 2، voilà. Donc nav شنو نزيدو هنايا في ال nav؟ مثلا نديرو display block، OK. شنو اخر؟ نديروها flex، display flex، flex wrap، نعطيو wrap. شنو اخر نزيدو باش نديرو justify content ونعطيوها center باش تسونطرا، c'est bon. ونزيدو gap، شحال نعطيو هنايا؟ نعطيو 1، c'est bon، les espaces entre les champs ديالي. دابا ندوزو pour les liens. شنو نديرو؟ نديفينيو ال couleur نعطيوه white، بيض حتى هو، voilà. كما تشوفوا انا كنكتب وداكشي كيتونجيسترا automatiquement. هادشي بفعل اش؟ بسبب l'extension اللي انستاليت هي اللي مكنت ليا انني ندير l'enregistrement automatique. مزيان. Donc وصلنا ل text decoration. Text decoration نعطيوها none. هاد. Text decoration شنو كدير؟ كيما شفتوا راه سوبريميت ديال l'alignement، soulignement، okay. كما كتشوفوا ما تحتاجش كاع نشرح لكم، راه اي حاجة كنديرها كتابليك automatiquement. الا حطيتو غير ملي كنسالي شنو كيوقع هنا راه تشوفوا automatiquement. Donc الامور واضحه، الحاجة اللي ما واضحاش كنحاول نوضحها لكم. Donc حنا كنحاول نديروا هذا الفيديو هذا تطبيقي 100%. نديرو weight مثلا نعطيوه شحال؟ 500، okay، 500 هو كما شفتوا كيفاش ولات، okay. شنو نقدروا نديرو؟ Padding، نشونجيو ال padding ديالنا، مثلا نعطيوه 2.5 rem، 1 rem، voilà. شنو نقدروا نديرو؟ Border radius 30 pixels، okay. شنو اخر؟ Border radius 30 pixels. Transition، نزيدو واحد شوية ديال transition، l'animation، ندير واحد l'animation background، مثلا background، okay، background 3.0.3 secondes، okay. Donc نديرو الى دوزنا الماوس على هاد les liens شنو يوقع؟ شنو هما les effets اللي يقدروا يوقعوا؟ Donc هادي باش نابليكيها غادي نابليكيها بواحد الحاجة سميتها hover. Donc نجيو لهنا نديرو nav deux points hover. Donc باش نعيطوا les champs ديالنا اللي هما في HTML هنا، هاد les champs ديال باش كنعيطوا لهم ضروري كنعيطوا لهم بالسميه ديالهم. كما كتشوفوا كاين طريقه واحدة اخرى، مثلا كتجي كديفيني هنا ID، وهذا انا ما استعملتهاش، انا مازال غادي نستعملها من بعد، مازال غادي نستعملها. Donc هنايا كنجي نيشان كنعيط لهاد les tags ديالي. Donc hover شنو نديرو؟ مثلا غنشونجيو background غادي تشونجا، نعطيو RGB 250,255 255 2 point bien 2.2، voilà. هنا كاين غلط، RGBA RGBA RGBA، voilà، exactement كيما كتشوفوا، okay. Donc دابا غادي ندوزو les sections. هاد les sections هادو شنو نديرو ليهم؟ Donc سالينا مع ال partie header ديالنا، هادي هي ال résultat final. غندوزو section، كاع les sections غادي نابليكيو عليهم padding 4 rem، 1.5 rem حتى هما، okay. في ال max width ديالهم غنعطيو هي 1200 pixels، هذا في ال largeur maximale ديالهم. هنا في ال margin غادي نعطيوهم auto pour ال centre horizontal غيكون هنا. ندوزو les champs اللي وسط هاد ال section. Donc عندنا هاد ال section هادي، ندوزو ل H1 وهاد les éléments اللي وسط منها. Donc باش ندوزو les éléments اللي هما غادي نجيو نعيطو section H2، voilà، section H2. شنو نديرو؟ ولا text align نعطيوها center. شنو اخر؟ Font size، مثلا نديرو font size نعطيوها 2. Pour ال margin bottom نعطيوها 3. ال couleur نستعملو داك ال couleur اللي ديفينينا الفوق، هذا ال variable هذا اللي استعملنا هنا dark، نحاول نستعملوه dark، okay. ها هي غادي تشوفوا ال type ديال الكتابة تبدل ولا dark، okay. شنو اخر؟ دابا نجيو ندوزو ل section الثانية اللي هي ديال about. Donc باش ندوزو section about، خليو هادي هكا ماشي مشكل، quand même مزيانه ما فيهاش. Donc ندوزو ل section about. Donc درنا كلهم تابليكا لهم داك الشيء اللي ابليكينا la section، سونطرينا ال texte وباقي خصنا دابا ابليكيو شي حويجات، okay. نكملو نمشيو لل profil. الا جينا لهذا ال profil grid profil، نديرو display grid، okay. Pour grid template نعطيوها 200 pixels point fr، voilà. Donc هذيك تحكم لك في ال colonne وفي ال contenu ديال هاد section. Gap ولا bien gap، okay، gap نعطيوها 2 rem. كيما شفتوا الامور هي غادية مزيان، okay. Profil حنا غاديين فيه، donc هو هذا فين هو ال profil. حنا كنخدمو في هاد ال classe هادي، les classes باش كنعيطو les classes كنديرو point، كنمشيو لل style ديالنا وكنديرو point profil، وباش كتعيط ال ID كدير dash وكدير السمية ديال ال ID. الا جيتي هنا درتي ID égal شي حاجه، باش تعيط لهاد ال ID كتجي كدير dash وكتسمي وكدير سميه ال ID، okay. Donc مزيان، نمشيو دابا. نزيدو نسونطريو مثلا هاد les éléments اللي عندنا، غادي نجيو هنا align items center، voilà. Donc دابا ندخلو ل profile image، okay، profile-image. اش نديرو لها؟ border radius، اسمح لي راني عيان شويه، هذا هو 50%، border radius 50%، voilà، باش تعطينا ال cercle. نزيدو border color نعطيو 5 pixels solid، نعطيو var، نعطيوها primary، voilà. ها هو border اللي ابليكينا هو هذا. غادي ندوز عاوتاني deuxième partie ديال les projets. الا مشينا شفنا sélecteur اللي عندنا في l'HTML غنلقاو دايرين السمية ديالنا project، فين هي؟ ها هي project. غنخدمو بهادي حيت déjà section خدمناها project grid، اللي نجيبوها لهنا، voilà. Project طق display grid طق grid item complete. غادي column نديروه مثلا repeat، نعطيو auto fit، نديرو min max، نعطيو هنايا 208 pixels virgule 1 fr، c'est bon. ونجيو نديرو gap، نعطيو 2 rem ال gap، okay. غادي نجيو عاوتاني غادي ندوزو l'autre élément اللي عندنا، اللي هو نشوفو l'élément الثاني اللي عندنا هنا project card. نجيو project card، صافي نسدو هادي. Project card نعطيوها background، ها هو البيض، project card بيض. نزيدوها border radius، نعطيوها شحال؟ نعطيوها var radius، c'est bon. Quoi d'autre؟ شنو اخر نديرو هنا؟ نديرو box shadow. هاد box shadow نعطيوها مثلا 0 10 pixels، نزيدو 25 pixels، ونعطيوها GRBA، نعطيوها 0 0 0,8 هنا، virgule، نزيدو واحد الصفر اخر، okay، c'est bon. نديرو شوية ديال l'animation، نديرو هنايا مثلا animation transition، نعطيوها transform 3 virgule، نديرو presque 0.3 secondes، box shadow نعطيوها 0 حتى هي virgule 3 secondes، c'est bon. Box shadow، c'est bon. Transform box shadow pour l'animation. كنا سالينا les cartes ديالنا، okay. هما les cartes كما كتشوفوا، les cartes هنا راه كلهم تابليك عليهم هاد style، ال carte الاولى، la carte الثانيه، la carte الثالثه. دابا غادي نجيو نابليكيو ال hover ديالنا على هاد les cartes. مثلا دوزنا la souris فوق هاد les éléments، شنو غيقدر يوقع لهم مثلا؟ Donc غادي نجيو لهاد la carte، نديرو هنايا، نعاودو نكتبو هاد ال tag ديال project card point hover. هاد hover يعني كدوز la souris فوق l'élément ديالك كما قلنا. Donc غادي نجيو نديرو transform، شنو نعطيهم؟ Translate هادي، okay، moins 8 pixels، نقصو هذا. Donc pour box shadow شنو نشونجيو؟ نعطيوها شحال؟ نعطيو مثلا 0 15 pixels، 35 pixels، ديرو اللي بغيتو نتوما، ارقام وجربوا، بقاو جربوا ديك الساعات، okay. نديرو 0 0 0 او ديرو 0.15. مازال ان شاء الله ملي نكملو هاد style CSS غادي نزيدو نديرو حتى الكود ديال JavaScript ديالنا باش نطلعو un portfolio اللي هي interactive وتكون بواحد ال style اللي هو زوين. Donc كما كتشوفوا ملي كندوز la souris شنو كيوقع؟ Okay. Donc شنو مازال لينا دابا؟ مازال لينا l'image غنخدمو ليها la hauteur ديالها و نابليكيو عليها ال height وال objective fit ديالها. Donc غنجيو project image plus، au lieu ما نديرو projet image، نديرو height exemple، هاي هو 200 pixels. غادي نجيو pour l'objet fit نعطيوه cover. OK، c'est bon. Donc نديرو projet contenu. OK، projet هذا نديرو style هاد la partie هادي. غادي نجيو هنا نابليكيو padding 1.5، هذا l'espace inter. نجيو pour ندخلو وسط ال projet content، غادي نلقاو H3 اللي شفنا قبيله. غادي نجيو غادي نابليكيو عليها margin bottom نعطيوها 0.5 rem. OK، من بعد غادي ندوزو la partie ديال skills. كما كتشوفوا هذه ال résultat ديالنا لحد الان. حنا غادي ندوزو la partie skills. La partie skills غادي نجيو les skills ديالنا وغادي نسيليكسيونيو les skills. فاش غادي نسيليكسيونيو les skills، عندي هنايا sélecteur ديال les skills كما كتشوفوا هو هذا. Donc les skills ديالنا ولا les compétences غادي نسيليكسيونيوهم. ها هو عندنا ID، ما غاديش نديرو point، انما غنديرو هذيك اللي كليكو قبيله اللي هي dash. Donc les skills ديالنا نديرو margin top نعطيوها 2 rem. OK، pour couleur اللون ديالنا نعطيوه parmi les couleurs اللي عطينا اللي هي primary. Voilà، تابليكات على ال front-end وال back-end حيت هما H1 فين دايرينهم. OK، ندوزو pour li ui نعطيوها margin bottom 0.5. OK، l'interligne حنا ابليكينا l'interligne ديالنا. Donc pour la forme مثلا اللي عندنا هنا، ها هي la forme ديالنا. La forme ديالنا غادي نابليكيو عليها حتى هي ال fond ديالها وبزاف ديال الحويجات. Donc نديرو background color نعطيوه عفوا oui désolé background padding غادي نديرها نعطيوها 2 par exemple. شنو اخر؟ نديرو un border radius هاد الحواف هادو اللي هنايا border radius، نديرو نستعملو radius اللي عندنا الفوق اللي هو الا طلعنا ال border radius اللي عندنا هنا par défaut 12 pixels باش نستعملو نفس ال radius اللي عندنا. هادشي علاش كتنفعنا ال définition ديال les variables، باش ما تعاودش كل مره تقلب شنو درتي في هذوك les radius اللي درتي مثلا في les cartes هذا، كديفيني les variables ديالك الفوق وكتبقى تستعملهم partout. Donc box shadow اللي هي l'ombre box shadow كنعطيوها 0 10 25 مثلا، 0 10 pixels 25 pixels RGB couleur يكون par exemple 8. OK، هاهي غادي مزيان. Donc pour ال max width ديالها نعطيوها مثلا 600 pixels. و pour ال max ولا pour ال margin ديالها نعطيوها automatique باش تجينا في الوسط. C'est bon، دابا سالينا مع la forme. Donc ندوزو les champs اللي هما وسط ال forme ديالي. شنو عندي وسط ال forme؟ عندي div. اول حاجه عندي div ها. Donc div شنو نديرو لهاد div هادي؟ نعطيو margin bottom ديالها نعطيو 1 rem. OK، c'est bon. ندوزو مثلا ال label، كاع les labels اللي عندي غادي نابليكي عليهم مثلا display block. C'est bon، font weight نعطيوها 600 مثلا، نزيدو margin bottom 3 ولا 0.3. هنا خصها تكون لاصقه. Quoi d'autre؟ Donc اللي نشوفو بالنسبه les champs ديال input، pour input عفوا input او textarea ديالي و pour select شنو نعطيهم هادو pour select. Donc هادو les éléments هادو نديرو width، pour ال width ديالهم 100%، pour padding نعطيهم 0.7. OK، pour border radius. Border radius نعطيهم 8 pixels، c'est bon. Border radius 8 pixels. Border نعطيهم 1 بيكسل باش نقصو. نديرو solid color، نعطيهم مثلا هاد ال couleur هذا، okay، باش يجيو بحال هكا. Okay، c'est bon. مثلا font size، la taille ديال ال texte. Font size شحال نعطيو؟ Font size نعطيو 1. Okay، c'est bon. ندوزو دابا لل bouton. شوفوا ال bouton ديالنا، les boutons اللي عندنا، هاد les boutons اللي كاينه، هاد ال bouton اللي كاينه عندنا، هادي اللي كاينه bouton، خصنا نشيرشيو عليها. Voilà، هي هادي وسط ال form. Donc الا ما لقيتيش شي élément، تجي هنا ودير contrôle F وكتب باش يطلع لك bouton. نعطيوها ال y ديالها، نعطيوها حتى هي 100%. غادي نديرو padding ديالها 0.9 rem. Pour background نعطيوها var primary. Pour couleur نعطيوها بيض. Border نعطيوها none. شنو اخر؟ Border radius نعطيوها حتى هي 30 pixels ديال bouton. نزيدوها مثلا font size و ال curseur ديالها. Donc font size نعطيوها 1.1 rem، و curseur، type ديال ال curseur نعطيوها pointer. ونزيدو transition ولا transition ديالها background virgule 0.3 secondes virgule bien transform. يسمحوا لي، راه الصوت عندي شويه عيان، راني مريض. كنحاول ما امكن نكمل على السلسله اللي بديت واللي وعدتكم انني غنكملها وغندير لكم portfolio. Donc كما كتشوفوا كنحصلوا على هاد النتائج هادو. Donc هنا ندوز pour ال hover، حتى هاد ال bouton نديرو لها hover. Hover، ال hover ديالها نشونجي في ال background، نعطيو مثلا background 17 dpp، ونشونجيو transform، غادي نشونجيوها scale، نعطيو 1.02 مثلا. يجي هنا، voilà des résultats ديالنا. ندوزو les tableaux. Donc عندنا هنا طابلو ديالنا هو هذا طابلو، نعطيو la taille ديالو 100%، شدنا 100%. Donc هو شد 100%. Margin top نعطيوها مثلا شحال؟ 2. شنو اخر؟ في ال border column space، border column space، border column space، نعطيوه column space. نفيزينو ال border اللي عندنا. Okay، غادي نجيو هنا نديرو background ديال الطابل ديالنا. Background نعطيوها حتى هي couleur simple اللي هو البيض، خدمو بالبيض مزيان. Pour ال border radius حتى هو نعطيوه ال radius اللي déjà عندنا مديفيني. نجيو overflow نعطيوه hidden، c'est bon. Voilà، نشوفو les éléments اللي وسط الطابلو. نديرو THEAD، نعطيوها padding 1 rem. Voilà، pour text align نعطيوها left، c'est bon. نمشيو ل TH l'en-tête ديال الطابلو ديالنا. شنو نديرو فيه؟ L'en-tête نعطيوها background par exemple اللي déjà définie عندي اللي هي premium ازرق تقريبا، نعطيوها couleur بيض، c'est bon مزيان. شوفوا les lignes اللي عندي، نشوف هنا TH NTH child، نعطيو event، نديرو هنا background، نعطيوها هي 2F2، نزيدو F2، c'est bon. Donc هادي خصني نزيد ندير جوج، خصني نزيد F، ندير هنا جوج باش تجي بهاد الشكل، c'est bon. غادي ندوزو la partie ديال الميديا، هما هادو. La partie média ديالي. Donc باش نسيليكسيوني الميديا، الا جينا شفنا هنا média، voilà. Voilà، وهادي نجيو نديرو média des classes. Donc ندير نقطة media container media container media container. شنو عندي؟ نديرو display grid. OK، دابا غادي نعاني، غادي يبقى يهبط هادشي بوحدو grid. علاش؟ حيت كدير refresh. Donc نحاول نديزاكتيفي ونشوف، نحاول نديزاكتيفي serveur live template repeat. ندير هنا auto fit، auto fit min max 3 pixel virgule 1 fr. Donc voilà، نمشيو لل gap، l'espace نعطيو مثلا l'espace نعطيو 2. C'est bon، نشوفو résultat. Voilà، هي هادي. دابا chaque fois غادي rafraîchir غادي تطلع. Donc نحاولو نكملو الكود وعاد نشوفو résultat، ماشي مشكل. ندوز ال media item selector ديالنا، media item. Background padding 5، border radius 3 var 13 radius. باش تشوفو box shadow نعطيوها 0 10 بيكسل، نديرو 25 pixel، couleur RGB نعطيوها، نحيدو هاد les couleurs، نعطيو مثلا بحال les couleurs اللي درنا قبل، مثلا هنا 0 sinon 0 0، نديرو 0.8. OK، نشوفو ال footer دابا. Donc هادي هي الميديا، نشوفو ال footer. ال footer غادي نحاول نابليكي عليه شي style حتى هو، نديرو footer. OK، شوفو background var نعطيوها dark اللي ديفينينا déjà، couleur نعطيوها حتى هي 3D، pour text سونطريوه، pour padding نعطيوه 3 rem 1,5 rem aussi. ندوزو pour la social، pour les liens اللي عندي هنايا، هاد les liens هادو نجي نرجع لل style ديالي، ال sélecteur ديالنا هو les liens. Voilà، margin نعطيوه 1، display نعطيوه flex، pour justification justify content نعطيوه center، pour الترين نعطيوه 1 rem. OK، pour flex wrap، flex wrap نعطيوه wrap. شوف résultat. Voilà، نجيو pour les liens بالضبط. شوفوا دابا هاد les liens هادو اللي خدمنا هنا، نديرو هنا a نعطيوهم couleur par exemple حتى هما بيض، text decoration حيدو star، decoration none، pour padding حتى هما نعطيو 0.5 rem aussi 1 pour ال bouton au top bouton. Pour شنو نزيدو مثلا هنا؟ شوفوا ال border ونشوفوا ال border radius حتى هو، border نعطيو هو 1 pixel solid ونعطيوه هاد ال couleur تاع 5 5 5. Voilà، border radius 30 pixels فيها. باش نزيدو transition نديرو background 3 virgule ولا 0,3 seconde. إلا مشينا هنا غادي نلقاو radius. Donc les liens. Les liens, les liens, les liens, les liens. غادي نزيدو نابليكيو مثلا ال hover باش ندوزو الماوس ندير واحد l'effet. غادي نجي هنا نسيليكسيوني هادو هكا، نديرو hover, hover. شنو نابليكيو؟ ال hover background مثلا نعطيو primary، نديرو bleu. OK، هنا voilà. Pour ال border color حتى هو نشونجيو، مثلا border color حتى هو نديرو ليه var premium باش تكون un peu. Voilà. نقدرو نزيدو la partie باش يكون responsive مع les écrans، حيت هنا الا شفنا مثلا دابا هنا مازال ماشي responsive 100%. Donc باش نابليكيو يكون responsive، شنو غادي نديرو؟ غادي نجيو نديرو arobase media، نعطيو max width اللي هو 768 pixels. OK، pour profil اللي نعطيوه مثلا grid 1 fr، text align نعطيو centre. و pour les navbar, les nav مثلا nav نعطيوهم مثلا gap 0.5، نقسم les espaces شويه. C'est bon، نسجلو ونجيو نشوفو ال résultat final ديالنا. Donc هادي هي ال résultat final كما كتشوف. Voilà. Donc الا حاولت connexion باش يتشارجاو ليا هاد les liens اللي دايرين هنا. Donc انا داير des liens في la partie HTML، داير des liens في الميديا ديالي، هما هادو les liens جايبهم من الانترنت. نطلق connexion باش يتشارجاو le site. Bien، هما بداو كيتشارجاو. نديرو refresh، ها هما تشارجاو ليا les vidéos و les images ديالي. Donc le style ديالنا هو responsive. Voilà، كما كتشوفوا كليكينا على ال projet ديالنا، ال projet كليكينا على هذا غيدينا ال profil compétences compta final ديالنا. Résultat final هي هادي ديال هاد mini portfolio ولا simple portfolio كما كتشوف. Voilà، هي ال résultat. C'est bon، حتى هنا نكون وصلنا لنهايه الفيديو ديالنا. حاولوا ديروا abonner وتفعلوا زر الجرس باش يوصلكم الجديد.